خلونا نروح للحساب ونقول بسم الله الرحمن الرحيم، يلي الكل فايت من شانه. فمثل مو شايفين هذا هو الحساب الاسطوري اللي بده يتحداني يكتب لي بالتعليقات او يضيفني باللعبة. فمثل مو شايفين عنا فينيسيوس 103، عنا رونالدو الظاهرة 101، عنا ديباي 102، عنا بلينغهام، فان دايك، روبرتو كارلوس، كارفاخال. طبعا في عندي هدول بالاحتياط، في عندي اكانجي بالاحتياط، ما بعرف ليش اكانجي بالاحتياط، والله خلينا نحطه عوض فان دايك. مثل ما شايفين هدول الاحتياط اللي عندي، ولسه في كمان هون في لوكا مودريتش، في بنزيما، في تشواميني، في ابراهيم دياز. مثل ما شايفين هدول هي التشكيلة الاسطورية تبعي. فمثل ما قلت لكم بده يتحداني ينزل، وان شاء الله حنطورها للتشكيلة باذن الله. اذا.